السلام عليكم. معكم اسماء، جيت لكم اليوم بفيديو جديد. سولتوني بزاف الاسئله كو سوا في لادريس ميل ولا في لي كومونتير في يوتيوب، وعلى هذا الشيء داكشي علاش درت هذا لا فيديو باش نشرح لكم كيفاش تقدروا تبداو في لو دومين ديال لو تيست لوجيسيال. ديجا شنو كنديروا في هذا لو دومين دو تيست لوجيسيال، وباش نخدم في لو دومين دو تيست لوجيسيال لاش محتاج، شنو خاصني نبريباري في راسي باش نكون مقبول في هذا لو دومين. اول حاجه خاصكم تعرفوا شنو هو لو تيست لوجيسيال. كاين اللي كيبقى يسولني ولكن راه هنا عندنا غير ان سيت ويب باغ اكزومبل، واش هذاك لو سيت ويب غادي يبقى غير كنتيستيو فيه؟ يعني شحال كتخدموا ديال لو تيست، شحال كتيستيو من مره في النهار؟ هاد الاسئله بغيت نقول لكم انا لو تيست لوجيسيال راه هنا الاغلبيه ديال الشركات الكبيره المولتي ناسيونال راه كيكونوا خايدين دي غران بروجي، راه ماشي كيكونوا خايدين ان سيت ويب ولا اون بيتيت ابليكاسيون اللي غتقدر انت تيستيها في اون جورني، مي بلوتو دي لوجيسيال اللي كتكون مثلا الكونطرا ديالهم دو 4 ans ديال 10 ans، وهذيك لو ديفلوبمون ديال هذاك لابليكاسيون كيكون كيدار باغ دي مورسو. كل مره كنديفلوبيو اون ايفولوشن. بحال اليوم درنا لاباج تاع لوثنتيفيكاسيون، لوندومان ديال واحد لاباج ديال لوكاسيون دو فواتور، من وراها غادي يكون فريمون ديال اون اوتر باج انسي دو سويت. و اشاك فوا كنقدروا نتيستيو، والتيست ما كنديروش غير باش كنتيستيو كو لي سيت ويب ولا غير باش كنتيستيو لي زابليكاسيون، مي بلوتو باش كنتيستيو حتى لي سيستم امباركي. تقدر تقول لي شنو هما لي سيستم امباركي؟ اي ايكيبمون كتقدر تشوفو قدامك، اون فواتور، لي زيكيبمون اللي كتقدروا تلقاهم في لي بوس، لي تي جي في، في اي ايكيبمون قدامك. فاش كتمشي للكلينيك وكتلقى دوك لي ماشين حداك، كو سا سوا الباتمون دو كور، الاكسجين، تو سا، هادوك راه كلهم دي زيكيبمون اللي تيستيو، حيت كلهم راه كيخدموا بدي فونكسيوناليتي اللي كنقدروا نتيستيوهم. يعني راه هنا فاش كنتيستيو ما كنتيستيوش غير لي سيت ويب. الناس كيقول لك السيت ويب فيه 4 باج، ما عرفتش انا علاش السوسيتي غتريكروتيني انا باش غادي نبقى نتيستيه. لا، هنا فاش كنهضروا على لو تيست لوجيسيال وباش غادي تخدم فريمون في اون غروند بواط، ماشي لو سيت ديال 4 باج، نو. كتخدموا في دي غران بروجي اللي كيكون لو بروجي تيلمون غران كيكون خاصو يكون مقسم باش كيقدروا الناس ديال لو ديفلوبمون اي ديفلوبيو، وانت كتبقى تيستي هذاك كل مره فاش كيديفلوبيو هما ان مورسو دو كود انت كتيستيه. فيما كتكون مثلا غادي نجمعوا ان مورسو افيك ان مورسو، غادي نديروا اي ليفريزون لو كليون، كنديروا معاها حتى لي تي ان ار، لي تيست دو نون ريغريسيون. يعني كنعاودوا جميع لي تيست. هنا فين كتدخل عاوتاني لي تيست اوتوماتيزي او لا لي تيست اللي كنديرهم اوتوماتيك، ما عرفتش كيفاش غنقول لكم بالعربيه، ولكن هما تيست اللي كنكونوا ديجا في ان لوجيسيال، هما مديورين، صيبناهم بروغراميناهم باش غيدوزو اوتوماتيكمون باش غنربحوا الوقت. ما يمكنش انا كل 15 جور مثلا اللي خدامين في لو مود اجيل، كل 15 جور كتكون عندنا اون ليفريزون. ما يمكنش انا كل 15 جور على فان ديال هاد 15 جور باش غنليفريو هاد البرودوي انا غادي نقدر ندوز 1200 تيست مانيوالمون. ما يمكنش، وحتى الا خدمنا الناس بزاف غادي يكون لينا هادشي غيضيع لينا الفلوس البودجي الناس. داكشي علاش كان اوتوماتيزيو دي تاش. مي سيغ يا لوتوماتيزاسيون ما كنقدروش اوتوماتيزيو كلشي، حيت كنا كنقدروا اوتوماتيزيو كلشي ما غيكونش الميتي ديال لو تيستور. ولو تيستور باش غنقول لكم ما كنديروش غير لو تيست. الا كنتي غادي تخدم غير باش غدير اكزيكوتي لي تيست، هاد الخدمه تقدر ديرها بروفيزوار، مي باغ لا سويت خاصك دوز اون اوتر ايتاب. في الدومين ديال تيست لوجيسيال كما قلت ماشي كنديروا غير ليكزيكسيون ديال لي تيست، مي بلوتو حنا اللي كنصايبوا هذوك لي كا دو تيست، حنا اللي كنصايبوا لي تيست اللي غنتيستيو. غير هو سا ديفير من ان نيفو لان اوتر. يعني شي واحد يلاه يقدر يكون يلاه بدا في البروجي ما كيعرف عليه حتى شي حاجه، ما عمره ما دار ان كاي دو تيست، ما يمكنش هو اللي غنعطوه يدير لا كونسيبسيون ديال لي تيست. مي كتقدروا تبداو ليكزيكسيون دو تيست، مي باغ لا سويت خذوا دي تاش. ما تسناوش بداو
دومونديو ان بغيتو ديروا دوطخ تاش. هادشي كيعاونكم بانهم ديجا كتولي عندكم دو ليكسبيريونس في لو دومين ديال لو تيست كامل، و اون بلوس حتى من بعد يعني مثلا لا بروميير اكسبيريونس وبغيت ندوز اون دوزيام اكسبيريونس وبغيت نيغوسي ان اوتر سالير، نلقى انني نبريزونطي لهم انني كنت كندير شي حاجه في هذيك لا سوسيتي ابار ليكزيكسيون دو تيست. حيت ليكزيكسيون دو تيست نقدروا نجيبوا اي واحد نعطو ان كاي دو تيست غادي اكزيكوتيه لينا. يقدر يكون عمرو ما قرا الانفورماتيك، يقدر يكون عمرو ما عرف شنو هو لو تيست لوجيسيال، وغادي يقدر اكزيكوتيه لينا. حيت تو سامبلومون ان كاي دو تيست كنقدروا نديروا فيه لي زيتاب المبسطه. يعني مثلا باش كنقدروا نقولوا اكسيدي في مثلا الي او سيت دو امازون www.amazon.com، تابي هاد ليدونتيفيون في لو شون اكس، مثلا تابي ليدونتيفيون، تابي لو مو دو باس، ابيي سور اونتري، خاص تجيك لاكسي للدوزيام باج. هادشي هاد لي تيست طونكو هما اي سون بيان ريديجي، لا بيرسون تقدر دير لينا ليكزيكسيون ديال لو تيست. هو داك اللي كيدير ليكزيكسيون دو تيست خاصو يقول لنا واش لو تيست ديالو خرج اوكي ولا خرج كاو. الا خرج اوكي ستادير داكشي اللي ديفلوبور راه كوريكت مزيانه، يعني غادي داكشي راه سي ان اوكي. الا كان البروبليم الريزولتا اللي لقاها انه كوريسبون با لهداك الشيء اللي خاصو يلقى، مثلا خاصو اكسيدي لون باج وهو كيجي ان ميساج ديرور، ولا كيجيو دي بوب اب دي بزاف لي ميساج اللي كيبلوكيو ليه لاكسي للدوزيام باج، ولا لافيشاج ديال الدوزيام باج ماشي هو هذاك، خاصو يعلمنا، خاصو يدير اون رومونتي دانومالي. هذه اغلبيه كنخدموا بجيرا، كاينين بزاف لي لوجيسيال اللي كيديروا لا رومونتي دانومالي. هنا خاصو يعلم ليكيب ديفلوبمون بان راه نتوما فاش ديفلوبيتو هاد لا بارتي دو كود راه نفس كنجيو نتيستيوها راه عندنا ان بروبليم، يعني ما نقدروش نصيفطوها لعند الكليون فينال. يعني هنا بحال كنكونوا ان انترميديير، هنا اللي كنكونوا الوسط ما بيننا وما بين ليكيب ديال الديفلوبمون وما بين لو كليون. داكشي فاش كنتيستيوه كيتصيفط عند الكليون، صافي تيستيناه لا فيرسيون فينال كلشي اوكي تكوريجا، غادي نصيفطوه عند لو كليون. الا طرا شي مشكل غيقدروا يرجعوا عندنا، غنقول لنا علاش هادشي ما شفتوش عندكم، علاش هادشي ما تيستيتوش عندكم. تقدر تكون عندنا بان داكشي ما كانش عندنا كاريمون، ما كانش عندنا سوا البودجي سوا لو طون اننا نتيستيو هذوك لي بارتي. ولكن ما يمكنش انت شي حاجه لو تيست تكون كتبتي عليه انه داز عندك اوكي وعندك بلاتفورم باراليل لا برودكسيون، في لا برودكسيون يكون عندهم بروبليم. هنا راه بحال ما تيستيتيش مزيان، خاصك تعرف دير لو تيست ديالك. الحاجه الاخرى هي انه فاش كنلقاو شي بروبليم راه خاصنا نعلموا ليكيب دو ديفلوبمون ونغيكلاميو ونانفورميوهم ونبقاو اون كومونيكاسيون معهم. هما شنو كيديروا؟ راه ماشي انا اون فوا كنكريي لي تيكي وكيكوريجي ليا سور لو شون، لا سا باس با كوم سا. سورتو انا كنهضر على لي غران بروجي، ما كنهضرش على ان بتي بروجي اللي انايا راه لو ديفلوبور عنده الوقت وغادي يجلس ديك الساعه غادي يصح. لا، هذيك التيكي كتبلانيفيا. كنقولوا مثلا هاد التيكي مثلا هنا في لو سبرينت 151 غيقدروا نقولوا هاد الكوريكسيون هنا ما عندنا ليها الوقت حتى لو سبرينت 155 مثلا. هو هذيك صافي بحال تبلانيفيات، هو داك لو ديفلوبور غادي يديرها في داك لو سبرينت 155 وغادي توصل عندي من بعد، وانا خاصني من بعد نعاود نتيستيها. فاش كنقول انا سوا ليكيب ديال لو تيست اللي معايا كنقدروا نكونوا 3 4 على حسب لو بروجي وعلى حساب الكريتيسيتي ديالو، على حساب مثلا واش ان بروجي خاصو يتليفرا رابيدمون وما بقاش عندنا الوقت، كنقدروا ندومونديو لدوطخ بيرسون يجيو من دوطخ بروجي باش يعاونونا وحتى حنا كنقدروا نعاونو. يعني كاينه ديما الترافاي اون ايكيب، الترافاي اون كولابوراسيون. هادشي غادي نجي نهضر لكم عليه من بعد. هو غيكوريجي ديك لانومالي، عاد من بعد انا الا عاودت تيستيتها خاصني نعاود نتيستيها. ماشي ما كنتيقوش في ليكيب ديفلوبمون، مير هذا هو البروسيسوس. كيدير ليكيب ديفلوبمون شي حاجه كيتيستيها لو تيستور من بعد كتمشي عند لو كليون. كيقدر يقولوا لنا الناس بان واش انا الا كنت ديجا في الديفلوبمون
سميتو واش عندي بلوس دو شانس على اون بيرسون اللي ما عمرها ما دارت ديف انني ندوز لي تيست. هذه ولا علاش؟ حيت هو فاش كنتكون ديفلوبور انا جي فيكو ليكسبيريونس مع بزاف الناس كيكونوا دازو من ليكسبيريونس ديال ان ديفلوبور. اللي كيطرا هو انه ما عمره ما تيبغي يحيد ديك لا كاسكيت ديال ان ديفلوبور، كيبغي هو ديك الساعه يموديفي الكود. هنا لا، حنا لو رول ديالنا ماشي انا اللي غادي نديبوغي وانا اللي غادي نكوريجي البروبليم، لا راه هذيك ماشي لا طاش ديالنا. دوكو راه كنضيعوا الوقت اللي هو ديال لو تيست. حنا ماشي اوني با لا بو كوريجي لانومالي مي بلوتو جوست بوغ ريمونتي لانومالي ليكيب ديال الديفلوبمون. وهادشي اللي كيطرا بزاف. اي واحد دوز ديفلوبمون ما تيبغيش غير يجيو مثلا غيقول لا وخاصني نفهم انا علاش طرات هذا المشكل، خاصنا نديبوغيوها، خاصنا نحلوا المشكل. لا، خاصك تقتنع بان انت دابا راه ماشي ديفلوبور، انت راه كدير لو تيست لوجيسيال. خاصك دوز ليطاب ديال كدير لو تيست. هذه هي اللي بعض المرات لا بيرسون كتكون ولفات لابيتود ديال كنقلبوا اي حتى هنا كنقلبوا في لي لوغ مي بارفوا جوست باش نعطو اون ايدي للديفلوبور. ها انت راه وصلني، راه شفت ان ميساج ديغور فاش كندير هذا لو ميساج، انا راه جو سوي سيغ بان راه ليا لهاد لا بارتي مثلا. سورتو الا كنتي بديتي ان بروجي دو ا زد راه كيقدر يوصل غير ان ميساج ديغور، كتعرفوا بانه عنده اون ريلاسيون مع واحد اون اوتر تابل ولا شي في لا باز دو دوني ولا شي حاجه، ولا ديجا انت شفتي هاد لانومالي وتكوريجات وعاودت بانت في اون اوتر فيرسيون. يعني انت فاش كتكون مثلا شفتي هاد ليغور في لو سبرينت مثلا 40 وانت في لو سبرينت دابا 150 وكتعاود يبان لك، كتقول واه هذا راه ديجا شفنا هاد لانومالي، يعني هادي اون ريغريسيون. هادي بحال مثلا صححناها وعاودنا طحنا فيها، هادي اون ريغريسيون. هادي انت كتقدر تعطي اون بيست للديفلوبور تقولي شوف راه تقدر ترجع، راه فايت منا هاد لو بروبليم، فايت منه كان طرا لينا جو سي با ديسي 6 موا ولا شي حاجه، هو كتخليه بانه يقدر يقلب عليها. ولا كنتي انت كتعرف لو نيميرو ديال لو تيكي جيرا كتعطيها ليه بحال كتعاونوا باش يقدر ياخذ لا كونكلوزيون ديريكتومون شنو كانوا داروا، ويقدر يحل المشكل رابيدمون في لو سبرينت اللي غادي يكون عنده. هذا هو كيفاش كنخدموا. ما كنحلوش المشكل كو سا سوا دي بيرسون في لو تيست اكسبيريمونتي ولا نون اكسبيريمونتي. ماشي لو بوت ديالنا هو اننا هنا نحلوا المشاكل اللي لي ديفلوبور اللي خاصهم يكوريجيوهم، حيت كل واحد عنده لا كاسكيت ديالو. انا جو سوي لا كو بور تيستي. باغ اكزومبل هذوك في الريستوراسيون دي بيرسون اللي كيديروا البلا ودي بيرسون اللي كيتيستيوها، ماشي ديك لا بيرسون اللي غتيستيها الا ما جاتها مالحه ولا الكاطو سكري بزاف ولا شي حاجه، ماشي هي اللي غادي تعاود تبدل هذيك لا روسيت. ماشي حنا اللي كنديروها، انا بغيت غير كنحاول نشرح لكم ونقرب لكم شنو كنديروا بالضبط. باغ لا سويت فاش كنتيستي وكنكونوا ديجا درنا لو كاي دو تيست، باغ اكزومبل درنا لا كونسيبسيون دو كاي دو تيست، درنا ليكزيكسيون دو تيست، كيجي لا بارتي ديال لو بيلان. خاصك تكون كتعرف دير الريبورتين. شنو هو الريبورتين؟ دابا اغلبيه لي لوجيسيال تيل كو باغ اكزومبل جيرا راه هما اوتوماتيكمون كيديروا لك لو بيلان ديالك في لا فان ديال لو سبرينت، كيعطيك اوتوماتيكمون لو بيلان. مثلا كنتي في الاجيل غادي تقدر تسمع البيرن داون شارت. هادو راه ماشي دي مول اللي يخلعوكم، راه غنخلي لكم الريفيرونس ديال بزاف لي فيديو، ولا دخلتو غير لاشين راه كاينين عندي اغلبيه لي فيديو اللي هما اون ريلاسيون مع لو تيست، وتقدروا تكونوا اوتونوم غير من هاد لي فيديو في يوتيوب. كاين مثلا دي بيلون اللي تقدر انت ديرهم مثلا في شي اكسل، غادي نكتب شحال لي تيست اللي دوزت، مثلا 100 تيست 10 كا و90 اوكي، اذا اوتوماتيكمون راه 90% ديال لي تيست ديالي كانوا اوكي. هاد لي تيست واش كانوا اوكي ولا كاو، راه ماشي هاد لي دي فالور راه ما كيجوجوش الخدمه ديالك، مي بلوتو ماشي تقول لا وانا علاش خرجت ليا 65% ولا 90%. نو، انت درتي واحد لي تيست باش من بعد نقدروا نعرفوا واش هذيك لابليكاسيون واش نقدروا ندوزوها لا برودكسيون ولا ما نقدروش ندوزوها لا برودكسيون. خاصكم تعرفوا لا كريتيسيتي ديال لي بروبليم، حيت مثلا راه ما يمكنش تكون انت كتعطينك تيستي ان تي جي في. انا نعطيكم شي ان اكزامبل باش تقدروا تيماجينيو. مثلا تران تي جي في شي حاجه عاطينو لك تيستيه وانت لقيتي فيه بزاف ديال لي زانومالي، راه ما يمكنش نطلقوه يخدم في لا برودكسيون.
حيت ما يمكنش نقتلوا الناس. راه الخدمه لا ديمارا هذاك سوبوزون كاين شي بروبليم في الديماراج دي ميساج، كاين دي بلونطاج، ما يمكنش يتلونسا، حيت الا تلونسا في لا برودكسيون يقدروا نقتلوا الناس، يقدر توقع شي حاجه، يقدر يوقف في الطريق والتران الاخر في لو سونس كونترير حتى هو خاصو غادي يجي. يعني شي حاجه خاصكم تيماجينيو علاش هنا كنتيستيو. راه لي سوسيتي راه ماشي غير كيجيو كيخلصوا الفلوس ودي سالير مزيانين في لو تيست وداكشي، راه حيت كنقدروا نعتقوا بزاف ديال لي زانومالي اللي يقدروا يبانوا في لا برودكسيون، اللي يقدروا الكليون يقدر يقطع معاك الكونطرا، يقدر ما يبقاش باغي يدير معاك دوطخ بروجي. يعني هما راه لي سوسيتي راه داروا هاد لي تيست حيت كانوا طراو مشاكل بزاف، ولا قلبتو غير على لي بوغ. مثلا الا درتي بوغ 2000 بوغ 2001 غادي تشوفوا الكوارث اللي كيطراو فاش شي حاجه ما كتيستاش، وهذا الشيء راه في جميع في لي دومين. وتقدروا غير تشوفوا غير في هاد لا بيريود تاع البانديمي، راه كتسمعوا شحال من مره كانت شي بان ديال دي زيكيبمون، ما عرفتش لي زاباراي ديال في الطب اللي كانوا مشاو منهم. مثلا مشى الاكسجين ما دازش الناس والناس ماتوا. تقدر هذه تكون شي حاجه ما تيستاتش كوم يلفو، والسيد قال بان صافي هادشي راه خاصو يتباع، هادشي راه خدام ما كاينش مشكل. وفاش كنقدروا نديرو كيقدر تكون واخا البوغ غير الياتوار، يعني لانومالي تقدر تبان مره في شاك 3 جور، ولا مثلا كتبان غير مثلا 5 سكوند، مثلا شي ميساج ديغور تيبان غير كل 5 دقائق في النهار. يعني يقدر ما يكونش بان لك ديك الساعه، ولكن خاصك تيستي وتعاود باش تكونفيرمي. هادشي علاش كاينين شي حوايج اللي كيتيستاو بزاف وكيكونوا بزاف لي تيست بوسي باش فاش كيدوزو لا برودكسيون ما كيوقعوش لي زانومالي. يعني الناس اللي باغيين ياخذوا اون ايدي راه ما كنتيستيوش غير لي بوتيت ابليكاسيون ولا جو فيديو. كاينين دايوغ راه كاينين لي سوسيتي اللي كيديروا لو تيست ديال لي ابليكاسيون جو فيديو، و جو سوبوز انا كاين بزاف الناس غيبغيو يخدموا في هذا لو دومين، حيت نهار كامل وانت نهار كامل وانت كتلعب، او ميم طون راه انت جالس كتيستي في هذيك لابليكاسيون. حيت ان جوار ما غاديش يبغي يكون دي لونتور في لابليكاسيون، ولا لابليكاسيون لو جو ديالو فاش يكون اون لين هو مع بزاف الناس غيتبلونط عليه شحال من حاجه سولون لو دومين سولون الكريتيسيتي ديالو. وكيكونوا حتى دي سوجي ديال الغوفرنمون، كيكونوا دي سوجي ديال لا سونتي. يعني فاش كنتيستيو بزاف لي سوجي، كاين بعض المرات ما عندكش لو دوا انونسي انت اشنو كتيستي، حيت كيكونوا دي سوجي اللي هما كونفيدونسيال. انا كنهضر سا ديبون لا سوسيتي. كاينين اللي كتقدر انت تخدم في اون سوسيتي اللي هي كتسبيسياليزي غير في تو سكي بونكير اي اسيورونس، يعني كتبقى في الدومين ديال لي اسيورونس. كل مره غادي وفي لي بونك، يعني مره غادي تخدم غتيستي البي بي باريبا، مره غادي تيستي السوسيتي جينيرال، هذا كتبقى في نفس لي تيست. يعني حيت كنتيستي نفس لي زابليكاسيون بونكير، نفس لي ترانزاكسيون بونكير، وكتكون في هذاك لو دومين. هاد القضيه مزيانه وتا الدومين الاخر، لانك شفتي بزاف الحوايج تاهي مزيانه. فاش كتسبيسيفيا في الحاجه كتكون كتميتريزيها مزيان، وكتقدر من بعد وانت اشنو بغيتي، واش بغيتي من بعد دوز ان تيست ماناجير، ولا بغيتي مثلا كارامون دوز ان اوتر بوست، وكتكون ديجا ماتريزيتي هذاك الشيء تيلمون انت تيستيتي كلشي، دزتي من لا دوكيومونطاسيون لي سبيسيفيكاسيون، دزتي من لا ماجوريتي دي ريونيون مع لونسوم ديال ليكيب. حيت لي تيست راه حنا كندوزو لي ريونيون مع توت لي ممبر دو ليكيب، كنديروا لي ديبلاسمون عند لو كليون، كنديروا مع لو شيف دو بروجي، كنديروا لي ديليميتين مع لي ديليفري ماناجير لي بي او مع توت ليكيب. وكيكون عندنا دي ريونيون اوسي مع لي ديفلوبور باش كنتناقشوا في الباكلوغ. حيت الباكلوغ كنقولوا حنا صيفطنا لهم مثلا هذا 20 تيكي، هما تيقول لك لا هذوك 20 تيكي نتوما حليتوا لنا لي بوغ هما ماشي بوغ. وكنبداو مثلا دايرين ريونيون ا طابل، وكنبداو كنهضروا هنا كنجوستيفيو علاش انا راه قلت هذاك بوغ، وهو كيحاول يقنعني بانه راه ماشي بوغ. ولكن انت الا كنتي سيغ انه بوغ سي توجور باش ندير دي كابتور ديكرون ودي فيديو، حيت افيك لو طون بارفو انت كتنسى كيفاش لقيتي هذاك البوغ.
وبارفوا كيكون ديفيسيل سورتو لهاديك الفيرسيون. راه كما قلت لك كل مره كتكون عندنا اون فيرسيون، وباش تقدر ترجع لهاديك لا فيرسيون، حيت بعض المرات لو ديفلوبور شنو كيدير ما كانش عنده الوقت لانه هو ديك الساعه غادي تريتي كما قلنا التيكي، غادي تريتيها بارفوا حتى ابخي 3 موا، انت هذاك لا فيرسيون ما بقاتش عندك، بعض المرات ما كتقدرش دير هذاك لو تيست. دو بريفيرونس ان فاش تكونوا كديروا لي تيست غارديو دي كابتور ديكرون ولا ميم دي فيديو على حسب لو كونتكست. حيت فاش كنكونوا نتيستيو دي زيكيبمون دو بريفيرونس دافوار دي فيديو، ما يمكنش انا كيش غندير كابتور ديكرون اون اباري، كنديروا اون فيديو وكنديرها سوا في لو درايف و سوا في ان اوتي بارطاجي تيل كو باغ اكزومبل شير بوينت، على حسب لا سوسيتي وشنو هما لي زوتي بارطاج. المهم انا بغيت نشرح لكم اون جينيرال شنو كنديروا. راه ماشي كنتيستيو غير لي سيت ويب وماشي لو سيت، راه ماشي كل نهار كنتيستيو السيت ويب، راه كنقدروا نخدموا في ان بروجي بور دي زاني وكنقدروا نسويتشيو من ان بروجي لان اوتر. مثلا انا دابا السوسيتي ديالي عندها بزاف لي بروجي، ولكن انا دابا في بروجي اللي هو كريتيك انا فيه دابا. من بعد كتقدر تهبط لا شارج ديال هذا لو بروجي وكيكون بروجي اخر اللي طالع، وانا تيلمو عندي ليكسبيريونس في لو تيست وكنقدر مثلا ندير شي حاجه رابيدمون، يقدروا يطلبوا مني انني ندوز نسويتشي لهذاك لو بروجي الاخر ونقدر من بعد نسويتشي الاخر. يعني كتكون عندك هذيك لوتونومي ديال انك كدوز لبزاف لي بروجي. هاد القضيه تاع كدوز لبزاف لي بروجي كتقدر تشوف شحال من حاجه، يعني ليكسبيريونس ديالك كتكون بوليفالونت. مثلا كتقدر تكون دوزتي عام في لا سوسيتي ولكن راه خدمتي في شحال من حاجه، خدمتي في لا كونسيبسيون لو بلان لي ريونيون مع لي ريسبونسابل، شفتي بزاف لي بروجي. وفاش كيكونوا دي بروجي اللي هما في لا بارتي اللي كنقولوا كيفاش نايض فيهم الصداع، لو ستريس طالع، كلشي خاصو يخدم، لو ديفلوبور خاصو يليفري، انت خاصك تيستي، هذيك الوقت سيرت كتكون الخدمه طالعه، مي راه انت من بعد افيك لو ريكول كتلقى راسك شحال من حاجه ولات عندك، ولا عندك الكومونيكاسيون مع لو كليون، الباغاج في لو دومين ديال لو تيست، شفتي شحال من حاجه، دوزتو بزاف لي ريونيون. يعني انت مثلا كومبارون مع شي كوليك ديالك في اون اوتر سوسيتي اللي يقدر هو باقي غير انت راه دوزتي اشواط في الاكسبيريونس ديالك وباقي كيدير نقولوا مثلا نفس الحاجه، نفس لو بروجي بور اكس بور مثلا 6 هو في نفس البروجي كيدير نفس الحاجه، كل نهار كيدير هو غير كي اكزيكوتي. انت راه سبقتيه بزاف حيت درتي بزاف د الحوايج، وما تسناوش لوبورتونيتي تجي عندكم فاش تكونوا في اي دومين كو سوا ديفلوبمون ولا شي حاجه. كونوا كاينه شي اوبورتونيتي مثلا شكون اللي انيمي لا ريونيون، خذ لوبورتونيتي انك انت تانيمي لا ريونيون. كاينه ريونيون ديال الباكلوغ واخا يقدر يكون نايض فيها الصداع، ندخل لهذيك لا ريونيون، حيت من بعد فاش كتاخذ لي طاش سيبوزون مثلا لا سوسيتي مشى لو تيست ماناجر مشى مثلا ان اوتر بوست، راه غنبداو نفكروا اوتوماتيكمون في لا بيرسون اللي هي كتميتريزي بزاف لي طاش بارابور ا اون بيرسون اللي عندها بلوزيور داني ديكسبيريونس في لا سوسيتي. وهذا راه جو بونس كو سي بارتو. غتقدر تقول لي لا ولكن راه كاين بزاف لي سوسيتي اللي كيكون معروف شكون اللي غادي يطلع ريسبونسابل ولا شي حاجه. نو مي باش نقول لكم انا اونيتمون كاين هاد القضيه ديال كاين مثلا اونتر مثلا شي واحد اللي كيكون كيعرف الريسبونسابل وما بينك انت كتخدم بزاف كتقدر تكون هذه في دي سوسيتي. مي راه بزاف لي سوسيتي راه لو ديريكتور دو بروجي راه كيكون باغي لو روندمون وباغي الخدمه. يعني انت الا كنتي كتخدم مزيان راه غادي تطلع في الكارير ديالك. وكنقول لكم اي واحد سورتو في لي ميلتي ناسيونال الا كنتي خدام مزيان وكنتي سيزيتي لوكازيون مثلا في واحد لا بيريود اللي هي كريتيك ودومونديتي اون اوغمونطاسيون دو سالير، راه غادي تاخذ هذيك لوغمونطاسيون دو سالير. دومونديتي ان بغيتي ان اوتر بوست راه غادي يعطوك، غادي يجلسوا معاك يقولوا لك غادي نعطيوك هذاك لو بوست وغيقدروا يديروا معاك دي نيغوسياسيون حيت كتخدم، هما محتاجين ليك. راه فكروا ديما راه سي دونون بعض المرات خاصكم غير تخدموا مزيان في الوقت المناسب. ماشي كاين اللي كيخدم ماشي في الوقت المناسب وكيخدم كيجي حتى الوقت اللي كل شيء مثلا لو بروجي
trop suivi من عند لي ديريكتور دو بروجي ومن عند لي من عند كل شيء لو كليون كي دوموندي من عندك لي زيميل وداكشي لا بيرسون كتلاشي. يعني هما تيبداو تيقولوا وانا الكليون كي دوموندي دي انفورماسيون باغي لافونسمون وهاد السيد زعما ما كيرياجيش. يعني ديك الساعه انت بحال كتبدا تخسر دي بوين. عرفوا تخدموا في الوقت المناسب، وهذه سا باس بارتو في اي دومين. خاصنا نعرفوا امتى نخدموا وامتى نخدموا بزاف. باش نرجعوا لو دومين ديالنا شنو خاصنا نكون نعرف؟ اول حاجه خاصكم هي ماشي غنقول لكم ان نيفو ديكسبير فانا في لا ريداكسيون، ولكن تكون كتعرف تغيديجي. حيت انت مع الوقت الا بغيتي دير لا كونسيبسيون ديال لي تيست خاصك انت اللي غادي تصايب هاد لي تيست. يعني خاصك تغيديجي. ولكن انا ماشي كنقول لك راه فريمون دي فراز سامبل سو كونيكتي او سيت ويب تابي ان ايدونتيفيون تابي ان مو دو باس، زعما دي فراز سامبل ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. هذه ابار لا ريداكسيون خاص تكون عندك غادي تقرا بزاف ديال لا دوكيومونطاسيون. يعني خاصك تكون كتعرف فين تقلب على لانفورماسيون. حيت بعض المرات باش نتيستيو شي حاجه ونكونوا سيغ منها كنمشيو نقلبوا في لي سبيسيفيكاسيون واش هادشي مكتوب في لي سبيسيفيكاسيون. دوكو خاصك تكون عندك شويه ديال لا رابيديتي بانك تقلب على لانفورماسيون. ماشي انا وحلت ما تاكدتش من شي حاجه نهار كامل وانا كنقلب على لانفورماسيون. حيت غادي كنلقى في شي وحدين ما تعرفش لي ليميت، ما كيعرفش مثلا راه ساعتين وانا كنقلب على لانفورماسيون خاصني ندير اون اليرت، راه خاصني نقول راه ما كايناش هاد لانفورماسيون. قلبت في كاع لي فيشي ما لقيتهاش، ولا بلوتو انا راه ما كنقلبش على لانفورماسيون اللي خاصني نقلب عليها. وكيبقى مثلا في لو كوين ديالو هو في واحد العالم كيقلب على شي حاجه اللي ما غيلقاهاش وكيبقى يضيع الوقت. وهادشي ماشي في الاول ما غيقدرش يكون عندك دي زوبجيكتيف، ماشي مشكل قرا دير لا دوكيومونطاسيون في البروجي وداكشي. مي من بعد راه خاص تكون عندك ان روندمون. خاص مثلا في لا كونسيبسيون دو تيست مثلا نقولوا خاصك دير لينا نقولوا 6 لي كا دو تيست. وهاد 6 لي كا دو تيست خاصك تقرا عليهم لا دوكيومونطاسيون وتريديجيهم. في ليكزيكوسيون دو تيست خاصك تيكزيكوتي شحال من كا كومبلكس، تيكزيكوتي شحال من كا سامبل. هادشي كيكون عندك لوبجيكتيف في ليكزيكوسيون. لي ريونيون سيرت ما كاينش اوبجيكتيف، حيت الريونيون كتقدر كاينين دي ريونيون دو 15 مينوت دي ريونيون دو 30 مينوت. يعني في لو شيفراج هما باين فين دوزتي هذوك لي ريونيون. المهم قلنا خاصك تكون كتعرف دير لا كونسيبسيون، من بعد غدير ليكزيكوسيون. ليكزيكوسيون سي تري سامبل، كتقرا ان كاي دو تيست وكتابليكيه. ما كاينش مسال من ليكزيكوسيون دو تيست. غنقول لك دخل ان سيت ويب، تابي ايدونتيفيون، تابي مود باس، كتب ليا الريزولطا شنو خرج لك. من بعد خاصك تعرف تغو فورمولي لانومالي. لقيتي اون انومالي مثلا خرج لك ان ميساج ديرور ولا شنو، خاصك تعرف غير دير لا ديسكريبسيون ديال هذيك لانومالي. داكشي اللي شفتيه غتقدر تكتبوا لينا في اون انومالي تو سامبلومون. تقدر تزيد باغ دي كابتور ديكران، دي ايماج، دي فيديو سي نيسيسير باش تبين لهم كيف شنو هاد لانومالي اللي لقيتي. وكتقدر تزيد مثلا واش بلوكون ولا مينور ولا ماجور على حساب لانومالي اللي لقيتي باش تكوريجي عندنا قبل ما تمشي عند لو كليون. من بعد كيجيو شي حوايج اللي خاصكم تعرفوهم. دابا اغلبيه لي سوسيتي كيخدموا بلو مود اجيل. شحال هادي كنا كنخدموا بلو سيكل في. دابا خاصكم مثلا باش تدوز ان اونتروتيان غادي يسولوك مثلا واش كتعرف الميثودولوجي اجيل، واش سكروم كانبان. هادشي سورتو لا كنتي سوا خدمتي سوا ما خدمتيش. الا خدمتي غيسولوك يقولك باش كنتي خدام، واش بسكروم واش كانبان، اشنو كنتو دايرين، واش ديفوبس سكروم ولا سكروم كانبان اللي دابا السكروم بان اللي كاين دابا. غادي خاصك تجاوب على هادشي. دوكو نتوما الحاجه اللي تقدروا ديروا هي تقلبوا في انترنت شنو هما الميثودولوجي اجيل. تقلبوا على سكروم. ديجا راه عندي انا دي فيديو فلاشين، ولكن تقدروا تقلبوا على خاطركم في انترنت يا با مال دانفورماسيون.
يعني خاصكم دابا تكونوا كتعرفوا شنو هما الميثودولوجي تاع سكروم. وفاش كنقول الميثودولوجي تاع سكروم راه هي فريمون اون مانيير كيفاش غادي تخدم الكومونيكاسيون مع لي ديفلوبور، كيفاش غندوزو لي ريونيون. هي غادي تشرحوا لكم بزاف لي ريونيون فيها. المهم ما غندخلوش دابا في الديتاي ديال سكروم باش ما نطولش في الفيديو، ولكن خاصكم تكونوا تعرفوا شنو هو لو سيكل في وشنو هما لي ميثود اجيل. كتجي من وراها خاصكم شويه ديال اس كيو ال. ماشي ما كنطلبش منك تكون ان ادمينستراتور دو باز دو دوني، ولكن راه كنحتاجو مثلا باش نتيستيو ان سيت ويب ولا باش نتيستيو ان ابليكاسيون خاصنا دي بروفيل، دي بروفيل ولا دي دوني. هادوك لي دوني كنمشيو نجبدوهم من اون باز دو دوني ولا حنا كنكريوهم في لا باز دو دوني. يعني خاصك سوا تكون كتعرف تجبد لي دوني من لا باز دو دوني، سوا باش كتانسيريهم في لا باز دو دوني. وهادو راه دي ريكيت سامبل في اس كيو ال، لانسيرسيون و لا كونسلطاسيون ولا موديفيكاسيون باش او عندك ان كونط وبغيتي تموديفيه على حساب البوزوان ديال لو تيست ديالك تقدر تموديفيه. هادشي كنحتاجو الاس كيو ال في لي جو دو دوني اللي كيتسموا لي جي دي دي. باش غندير ان تيست خاصني مثلا ان كونط. باغ اكزومبل باش ناكسيدي لامازون ان كونط خاصني ان ايدونتيفيون ان مو دو باس. سوا مثلا غادي نكريهم سور لو شو، سوا كيكونوا ديجا حنا كريينا بزاف لا باز دو دوني باش نربحوا الوقت. وبحال هكا كتكون نفس القضيه، كتكون باش هنا عاوتاني باش نكون كونسلتي بزاف لي كليون خاصني نكون كرييتهم في لا باز دو دوني باش نكونسلتيهم ونشوف ديجا واش داكشي اللي كرييت واش هو اللي افيكتيفمون كيتافيشا في لا باز دو دوني، واش كاين شي بروبليم، واش كيتافيشا بلوطو في لو سيت ويب ولا ما كيتافيشاوش ولا كيتافيشاو لي غير كيلكو كونط وماشي لا توتاليتي، باش نعرف واش كاين شي بروبليم. دوكو اس كيو ال راه هو تري امبورطون. و اس كيو ال ما حدكم خدامين في لو دومين ديال لو تيست راه غادي تحتاجوه في لو تيست، غتحتاجوه في اموا، غتحتاجوه الا كنتي بي او برودكت اونر، الا كنتي اونر، الا كنتي ان تيست ماناجر بارفو غادي تبغي انت تكونفيرمي واش افيكتيفمون واش كاينين لي جو دوني ولا لا. بزنس اناليست، كيلكو سوا لو بوست ديالك غادي تقدر تحتاج الاس كيو ال. يعني من الاحسن تخدم اس كيو ال ديالك. وداكشي علاش بزاف لي بوست راه كيسولوا على اس كيو ال. واخا تقدر لا فريكونس ديال لوتيليزاسيون ديالك تكون قليله، مي راه غادي تحتاج اس كيو ال. وفي لو دومين ديال لو تيست كنحتاجوا اس كيو ال بزاف. دي روكيت اللي هما سامبل سيرت، ولكن غادي تحتاجوا تقريبا في كل كامباني دو تيست خاصنا دي جو دو دوني. دوكو خاصنا دي روكيت اس كيو ال. سيرت سا سبو في دي بروجي انهم من نفس لي روكيت غيبقاو كيتعاودوا كتبدل فيهم غير شي حاجات، مي سا سبو انا كل مره كتخدم في بروجي دوكو اشاك فوا خاصك دير دي روكيت اس كيو ال. دزنا دابا المهم هضرنا على لاجيل، هضرنا على جيرا، هضرنا على اس كيو ال. دابا من بعد دزتي من لي تيست مانويل وبغيتي دوز ان اوتر نيفو، كنقدر ننصحك بانك تقرا على لي بي اي. هاد لي بي اي مزيان تكون كتعرفهم. ولا بغيتي تمشي في لي بي اي مزيان، عندك دو لوجيسيال اللي هما معروفين بزاف. الاول هو بوستمان والثاني هو سوب يو اي. هادو هما لي دو لوجيسيال ماشي صعاب دو تو، تري سامبل. وحتى هما فيهم بحال بوستمان وهذا راه فيهم ادد ديليت ابديت، يعني ان بتي بو دو داكشي. الا كنتي شفتي اس كيو ال ما غاديش يجيك صعيب بوستمان اي سوب يو اي. من وراء هادشي كتجي ليطاب ديال لوطوماتيزاسيون. كما قلنا حنا عندنا دي سبرينت، يعني كل 15 جوغ عندنا دي تيست اوتوماتيزي. دابا ولاو مطلوبين ولي تيست اوتوماتيزي هما شي حاجه اللي سهله وكتزيدك في السالير. لي تيست اوتوماتيزي نقدر نقول لكم خاصكم تكونوا كتعرفوا سيلينيوم، يعني تقلب في انترنت على شنو هو سيلينيوم. ومن وراء الا بغيتي دير خاصك لو ليدر اللي كيتستعمل دابا بزاف لي سوسيتي هو روبورت فريمورك. هذا الا تعلمتوا ليه صافي راه لي زوطخ لوجيسيال ديال لوطوماتيزاسيون سي بريسك باغاي، نفس الحاجه كتعاود غير هو سوا بديزاين اخر شي شونجمون بسيط في لي انترفاس. ولكن اكطوالمون لا ماجوريتي ديال لي سوسيتي كي اوتيليزيو في لوطوماتيزاسيون ديالهم روبورت فريمورك. من وراها لو نيفو اللي من وراه
كيجي لي تيست دو بيرفورمانس. هذا تقدر تكون سبيسيفي غير في لي تيست دو بيرفورمانس. دابا اغلبيه كتلقى شي تيستور اللي كيدير غير لي تيست دو بيرفورمانس. هادو تقدر تمشي تورينتا تقرا على جي ميتر. هذا هو نقدر نقولوا لو ليدر اللي كيدير، هو لي تري كونو في لي تيست دو بيرفورمانس. من وراء هادشي كتقدر تجي سوا مثلا انت كتعرف لو دومين دو تيست وبغيتي تسيرتيفيا، تقدر دير بزاف لي تيست. كاينين بزاف لي سيرتيفيكاسيون في اس تي كيو بي. تقدر تبدا بالفونداسيون وبار لا سويت دوز لو تيست ماناجر. كاينين بزاف لي سيرتيفيكاسيون. شحال هادي ما كانتش مطلوبه، ما كانوش اكزيجيو لا سيرتيفيكاسيون، ولكن دابا بزاف لي سوسيتي وليت كنشوفهم ان اوتوماتيكمون. خدمت انا مع دي كليون اللي شحال هادي ما كانوش كيسولوا على لا سيرتيفيكاسيون، ودابا ولاو فيما كيدوزوا ان انتروتيان للكونديدا كي اول حاجه كيعطوها لهذيك لا بيرسون اللي غادي دير لوفر، كيقولوا ليها خاصكي تيكزيجي ان تكون ليستوكوبي. ليستوكوبي ماشي راه ليستوكوبي ماشي غيشرحوا لكم لي لوجيسيال. خاصكم تفرقوا ما بين ليستوكوبي فاش غدوز فورماسيون ديال ليستوكوبي. لا سيرتيفيكاسيون ليستوكوبي غيشرحوا لكم شنو هما مثلا باش غنبداو نهضروا لو ميم لونغاج في لو تيست. شنو هو اون انومالي، شكون اللي كيكوريجي، واش لو ديفلوبور ولا التيستور. بحال هادشي كتكون بلوتو تيوريك ولكن ماشي في لا براتيك. يعني ما تسناوش من ان فاش تمشيو ديروا لا سيرتيفيكاسيون لا فورماسيون ان السيد راه غيدير لكم دي فورماسيون ديال كل 3 جوغ ان لوجيسيال. نو، راه هي فورماسيون بلوتو ديال 3 جوغ اللي كيبينوا لكم لي باز لي فوندامونتو ديال لو تيست لوجيسيال، وباش كتولي سيرتيفيي في لو تيست ديال في لو دومين ديال لو تيست. دابا هضرنا على لي ديفيرونت شوز اللي تقدروا تكونوا خاصكم تعرفوهم، ومن وراهم لا سيرتيفيكاسيون ديال اس تي كيو بي. دابا غتجي لا كيسيون اللي كيسولوا الناس عليها شنو هو السالير اللي نقدر نبروبوزي. بغيت نقول لكم انا السالير سا ديفير ديجا من بلاد لبلاد، حيت كيوصلوني دي كيسيون باغ اكزومبل في تونس شحال نقدر نبروبوزي كوم سالير. انا ما عندي حتى شي ايدي على لي سالير في تونس باغ اكزومبل، ولا مثلا في نوتر بيي. اللي نقدر نقول لكم انهم لي سالير انه تقدروا تقلبوا عليهم. كاينين بزاف لي سيت اللي كيعطوكم ابروكسيماتيف لي سالير في هذيك البلاد. مثلا دابا اللي نقدر نقول لكم انه دابا في فرنسا لي سالير اللي كاينين هما هاد لي سالير اللي مافيشين عندكم هنا في ليكرون. هادو راه ديال 2020، يعني ماشي قدام بزاف. وانا لو سيت اللي كيجيني بلوس دو كونفيونس فيه هو لو سيت ديال غلاس دور. لو سيت ديال غلاس دور كتقدر تابي فيه لو بوست، وكتقدر تابي فيه حتى مثلا لا سوسيتي. سوبوزون بغيتي تخدم في سوسيتي وبغيتي تعرف واش هي مالينيه مع لي سالير في لو مارشي دومبلوا، واش هي كتخلص اكثر من وحدين ولا هي قليله فيهم ولا شي حاجه. كتقدر تكون عندك اون ايدي. اون جينيرال راه كنكون سالير راه كيكون بحال هكا، يعني سالير موين راه كتكون كما قلت بحال هكا. تقدر تبدا في لو سالير موين هو 5000 بروت. راه فاش كنهضروا على البروت يعني غادي عاد تجي ضريبه وغادي تقطع عليك شي حاجه. اما نورمالمون هنايا في فرنسا راه ما كنهضروش فاش كنبغي نوغوسيو سالير كنهضروا على سالير انويل، كنهضروا على بالعام. مثلا غادي تقدر تبدا ب 36 كا، نقدروا نقولوا بالمغربيه واحد 36000 الاورو، 36000 ديال الاورو. ولكن راه غادي تقطع منها لي زامبو. غير باش كنشرحوا راه ماشي نت، راه بروت. وكتقدر تبدا بها وتقدر تبقى ويكون عندك سالير ديال 50، تقدر تكون عندك 54. يعني هكذا انا كنصحكم ان تدخلوا لهاد كلاس دور
الا كنتو باغيين تعرفوا اون ايدا على سميتو كتقدروا ديروا لو نون ديال لا سوسيتي و لو بوست وكيعطيكم لو سالير موين ديال هذا. يعني اللي كتلقاو هنا راه قال لكم السالير هنا لا كونفيونس لانديس دو كونفيونس في هاد لي سالير راه هو تري زيلفي، حيت الناس اللي كيكتبوا لي سالير ديالهم ناس كيكونوا باش يعمروا هاد الفورمولا تيكتبوا شحال كيكون عندهم سالير. كتقدر ترونسيني سوا في لينكدين سوا في هاد لي سيت، وهما كيكون عندهم لي سالير ديال بزاف الناس في هاد لو ميم دومين. دوكو كتكون عندهم اون فيزيبيتي شنو هو لو سالير موين. اما بشي واحد باش غيبدا الا بديتو ب 36 راه مزيانه، و باغ لا سويت كل مره خاصك سوا دوموندي اوغمونطاسيون سوا غادي تشونجي لا سوسيتي. وهنا لافونتاج اللي كاين راه فيما غادي تبدل غادي دوموندي اكثر، ما يمكنش تبدل باش تكاردي لو ميم سالير. وهاد راه وباش نقول لكم هنا في فرنسا راه لو سالير سا ديفير من اون ريجيون لون اوتر. حيت غنقول انا كنعرف الناس اللي بداو ديريكتومون من ورا الدبلوم ب 42، كاين اللي بداو ب 36، كاين اللي بداو غير بقل ولكن ميم با ان نو طلعوا وصلوا تالينياو ل 36. ولكن بحال هكا لا كيسيون اللي كتجي واش ان تيستور عنده بلوز او موان لو ميم سالير ديال ان ديفلوبور. نقدر نقول لكم راه هما عندهم واحد لاطاش وهنا عندنا اون اوتر تاش. ماشي حتى شي واحد ما حتى واحد ما ريسبونسابل على الاخر، بريسك اوني اون دو ميم نيفو و كيقدر يكون عندك لو ميم سالير ديال حيت تا ديفلوبور تيبدا ب 36 حتى هو بهاد لي سالير. وانا جي فيكو ليكسبيريونس اللي كنا في عند ان كليون لي سالير ديال لي تيستور كي ديباسي لي سالير ديال لي ديفلوبور سيغتان ديفلوبور. حيت حتى لو ديفلوبمون راه باش يكون عندك ان سالير زعما طالع بزاف راه خاص تكون كتميتريزي شي حاجه اللي ماشي كلشي كيديرها. خاصك تكون فريمون سبيسيفيتي في شي حاجه. و ان ديفلوبور اللي مثلا كيدير شي حاجه اللي هي كلشي كيديرها نقدر نقول لك ان تيستور غادي يقدر يكون كيديباسي هاد السالير. عاوتاني الكيسيون ديال السالير راه كتبقى انت واشنو قدرتي تنيغوسيي مع لا سوسيتي ديالك النهار الاول على بزاف ديال لي كونطرانت. كيفاش دوزتي لونتروتيان، شنو كتعرف دير انت، كيفاش كتبين راسك، واش كتقلب على لانفورماسيون. وهادشي قدرت ترجعوا لونتروتيان الفيديو ديال كيفاش ندوز ان اونتروتيان. وهادشي كيقدر من بعد حتى مثلا في لا بروميير اكسبيريونس ما نيغوسيتيش سالير، حاول تخدم على البروفيل ديالك. ما تسناش ان مثلا الا هذيك لا سوسيتي ما فيهاش بزاف ديال لي طاش وما عطاوكش بزاف لي طاش، ما تبقاش مربى ايديك وكتسنى فاش نرجع لداري ندير ليا واحد الوقت واخا غير نص ساعه ولا ساعه وانني نخدم. مره نخدم لي زابي اي، مره نخدم روبورت فريمورك، مره نخدم سيلينيوم، مره نخدم هذه، ومره على حاجه حتى كنولي كل مره جو سوي كاباب انني نزيد هذيك الحاجه في السي في ديالي بانني راني كنميتريزيها. درت عليها دي بروجي. كتقدر مثلا تقلب على دي بروجي في الفريلانس، كاين freelancer.com، كاين لو سيت utest.com حتى هما كتقدر تخدم دي بروجي اون فريلانس. وفاش كتخدم اون فريلانس تقدر تزيدهم في ليكسبيريونس ديالك. تقدر تسول لو كليون واش نقدر مثلا نسيتي لو نون ديالك انني خدمت معاك. وتقدر ما دومونديش ان مونطون لي طالع، حيت ديجا كاينه لا كونكورونس ما بين الهنود و لي زوتر بيرسون. حيت الهنود كتلقاهم في هاد لي سيت ديال الفريلانس كتلقاهم بزاف، حيت واقيلا عندهم بزاف الوقت واصلا العمله ديالهم طايحه بارابور هنا. كيقدروا يطلبوا غير مونطون صغير ويخدموا به. ولكن انت في الاول سوا مثلا كتقول انا بغيت غير نتشالنجي راسي ونعرف راسي واش انا جو سوي كاباب انني نتيستي اون ابليكاسيون مثلا بالاوتوماتيزاسيون باش بلي تيست اوتوماتيزي واش نقدر ندير هادشي. انت اوليو باش غادي تبقى كدير غير واحد لابليكاسيون منك راسك تقدر تاخذ ابليكاسيون ديال ان كليون وتخدمها مزيان وغتخلص عليها من بعد وغنزيدك في الاكسبيريونس. حاولوا تخدموا البروفيل ديالكم باش ما خدمتوا البروفيل ديالكم دغيا باش ما كتربحوا دي زاني، كتربحوا ان سالير مزيان وكتطلعوا لدي بوست اللي هما كونفورطابل غابيدمون. ما كتبقاش غير نتايا في لا ديرنيير في اخر
اخر ايتاب في لاشين دو برودكسيون. يعني نتا داك لو تيستور اللي كيدير ليكزيكسيون ديال لو تيست، واحد كيدير لي ريونيون كيصيفط لك، واحد كيدير لا كونسيبسيون كيصيفط لك انت دير لي تيست. نو، ندوز لي نيفو اللي نكون انا كندير فيهم بزاف لي طاش. هاد القضيه كدير سواء انت كتبين لا موتيفاسيون لوتونومي ديالك في لي سوجي، سواء انت كارمون كتبدا دوموندي انا بغيت ندير دوطخ تاش، انا جو سوي كابابل دو فير دوطخ تاش وبغيت ندير دوطخ تاش. بينوا لا موتيفاسيون ديالكم. تقولي لا انا غادي نقص الخدمه ديال واحد اخر، ماشي مشكل في الاول، راه ماشي مشكل، غادي تتعلم هذوك لي طاش ومن بعد انت غيولوا ديالك، انت غادي تولي لا ميسيون ديالك كدير هذوك لي طاش، وتقدر تبدل لا سوسيتي تمشي اون اوتر سوسيتي بسالير طالع، بان بوست دو بلوس دو ريسبونسابيلتي. وتقدر حيت باش دوز عاوتاني ان تيست ماناجر راه خصك تكون دزتي من لابوك كامله، تكون درتي لا كونسيبسيون، تكون درتي لي ريونيون، تكون درتي ليكزيكسيون. يعني ماشي من الريونيون كنتي ايزولي في واحد لا سال بوحدك ما عرفتي شي حاجه عليه وبغيتي دوز وتولي ان ريسبونسابل على واحد ليكيب ودير لي ريونيون مع لي ديريكتور دو بروجي ولي ريونيون مع الكليون ودير لي كونفيرونس دو كريز وتكالمي لو كليون ولا كنايت صداع. يعني كاين شحال من حاجه خاصني نتالينيا مع السالير اللي باغي، خاصني الينيا لي كومبيتونس ديالي مع لو سالير اللي باغي انا ندوموندي. كنظن بانني هادشي اللي كنت باغا نقول لكم. نقدر نكون نسيت شي حاجه، الا عندكم دي كيسيون نيسيتي با تسولوني وانا غنحاول انني نجاوبكم، سواء في دي ريبونس كاريمون في باغ دي كومونتير، ولا الا احتاجيت بان راه سا نيسيسيت واحد لا بارتي 2 غنقدر ندير لكم بارتي 2 اللي غنجاوب فيها على كاع لي كيسيون اللي سولتوني. سيتي تو بور اجوردي. اللي باغي يدير اون ريكونفيرسيون دو كارير في لو تيست لوجيسيال، غنقول لكم انا هذا لو دومين راه فيه ما يدار اللي باغي يدوز لو دومين ديال لو تيست لوجيسيال اليزي. كاينين بزاف لي فورماسيون، دايوغ راه عندي بزاف لي فيديو سور يوتيوب وعندي با مال دو فورماسيون سور اوديمي. الا بغيتو راه كاينين دي فورماسيون سبيسياليزي تيل كو فورماسيون كو في سكروم، فورماسيون كو في لي كيو بي هذا. مي ديجا الا بديتو بلي فيديو اللي كاينين في يوتيوب راه هما ديجا suffisant pour vous باش انكم تاسيوراو دي زونتروتيان ودوزو تخدموا في لو ميتي دو تيستور وتولوا معنا في لو كلوب ديال لي تيستور لوجيسيال.